واش طيبت اليوم؟ دروك تشوفوا les boulettes نتاع الدجاج محشيه بال fromage، sauce blanche بالزيتون و les champignons. اروحوا تشوفوا الطريقة. هنا نسحقوا blanc de poulet، شوية نتاع البصل، حبه بيض، المعدنوس، ملح، فلفل كحل، ثوم بودره، ونزيدوا la chapelure حتى نقدروا نشكلوا كريات. نقدر تزيدوا حتى 4 مغارف كبار. انا نشكلوا كريات وندير نحشيهم بال fromage mozzarella ونروحوا نقليهم في شوية نتاع الزيت والزبده وحتى ياخذوا لي تحميره مليحة شابه. donc مازال ما طابوش، نروح نحيهم في هذاك الزيت. نديروا شوية نتاع البصل يتقلى bien، نزيدوا les champignons، نزيدوا نقليهم مليح. هنا درت الزيتون، ملح، فلفل كحل. اللي يحب يزيد القرفه يزيد، انا ما نحبهاش بزاف، donc زدت المعدنوس، خليته كلش bien. ومن بعد رحت مرقت واحد زوج كيسان تاع الماء، ماشي بزاف. زيدو jambon دجاج اذا حبيتو. ومن بعد نزيدو نحطو les boulettes نتاعنا باش يكملوا طيابهم doucement. ومن بعد نزيدو la crème fraîche légère، درت 20 سنتيلتر، وكمل وغطيت عليها حتى تعقد لي هذيك la sauce وراه واجد. نزينو بشوية معدنوس. ان شاء الله عجبتكم الوصفة نتاع اليوم، تقدروا تقدموه مع الروز يجي هايل وبنين. allez نقول لكم صحة فطوركم، الى وصفه واحدة اخرى، bye bye.